السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير، إن شاء الله هذا الفيديو تلقاكم في أحسن الأحوال يا رب. من بعد مدة يعني اللي هي طويلة غبت عليكم، إن شاء الله غير ما تكونوش نسيتوني وتكونوا زعفتوا مني. المهم والله البنات غير سمحوا لي، راكم تعرفوا كنا في البلاد، العطلة، تتلاقاو مع الحباب، سما ما كانش عندي الوقت، surtout هاد الصيف سبحان الله ما كانش كامل عندي الوقت، وحبيت ن profiter ال maximum مع عائلتي، سما ما قدرتش ندير لكم المونتاج. سمحوا لي بصح ما تخموش كامل، راني مصوره بزاف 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 فيديوهات، ما تقولوش باللي نسيتكم. ان شاء الله يعجبوكم، غير كونوا في الانتظار. وقبل ما نكملوا خليوا لي تعليق طيب كما العادة، يا لو كان غير قليب تشجعوني، parce que غبت بزاف على اليوتيوب، مانيش عارفه est-ce que الفيديوهات غادي يطلعوا الكامل يعني الاخوات اللي معنا ولا ما يطلعوا لهمش، والله ما على بالي، parce que jamais غبت هكا مده طويلة، وان شاء الله يكون فيها خير باذن الله. يهود. انا البنات جينا عند، انا في ندرومه عند عاشور، هذه اول خرجه ليا، باش كان مشيت قلت باش ندير la puce نصرف شوية، فهمت؟ انا نمشيو عند عاشور، جيت غير انا وامي، ولادي كامل خليتهم مع خواتاتي. هكا حبيبتي، surtout كي نخرج للحوانت ما نحبش كامل ندي معايا البس والو، كي نمشي هكا vite fait ولا صحاب، تمشي هكا تاع الماعن تاع الكسوة، ولا قلت لكم كي نمشي هكا تاع الكسوة ولا تاع الماعن ولا نخاف يهرسوا، يبقى غير يخربوا، راكم تعرفوا الدراري الصغار. اصلا ما عطلناش، اصلا خرجنا retard من الدار، ما غاديش نعطلو vite fait، تسمى صاغيه نعبيها. فردوس كانت شوية مازال ما توالفتش. كريم في الحق ما شاء الله هذا العام داك جا كبير وكلشي، جا موالف directement، مشى عند ابي، مشى عند خواتاتي، عادي يلعب مع الدراري كان ما يدورش. فردوس في الاول شوية كتبكي عليا، شغل حاصله غير فيا. هاد النهار حسيتها بلي ça va، هاد النهار شوية زعما مشيت عند خواتاتي. et voilà، نمشيو نشوفو. مش حابة نحكم الناس معايا، سما لا غير تحملوا التصوير، تحملوا التصوير. انا في الدخلة وصلنا. ها شنو ما هي الطابله اللي راك تحوس عليها؟ كاش دايرة؟ اللي انا ما عجبني فيه. اروح زيد ندخلوا ونشوفوا. طابله normal ولا صورة تاع البلاستيك يبان لي كامل دايرين برا. ما كانش طوابل. امي البنات راه دورة على طابله صغيرة هكا باش نديروها للدراري الصغار ياكلوا عليها. هذيك ديغري حبت تنطوا ولا ما تنطواش؟ ما راكش حابة تنطوا؟ هاي تبان مليحة امي، مستطيله مليحة. يا روح هاتشي شوية باش تصبن. غير les glacières هنا راهم بقوة. هذيك تاع البحر اللي نطواو. انت حابة غير تاع البلاستيك. حيت ما بلعش l'auto، والله l'auto ما بلعت، ما فيها والو سبحان الله. ما فيهاش قطع. الغاشي يا البنات، واحد الغاشي العشية، parce que الناس كاع تخرج العشية العوين، في الصباح حتى واحد ما يقدر يخرج. الداخل ما تصيبش مستحيل. ولادنا كي راك؟ لاباس؟ غاية تما غاية انت جاي نصور vlog دروك. حاول لاباس. لا راني غير في الارض. هي مسحتك الدويره. ارزيق ان شاء الله يسلمك ان شاء الله. عليهم مريحين تما غاية. غاية مريحين تما غاية. الزنادق تاع ماشيه لنيويورك. آه. شتي الله يسلمك صحيت الله يحفظك صحيت. شوفوا هاد الكيسان ويبدلوا غير le style. ها؟ لا لا لا. ها؟ هادو اوه لا صراحة هاد هما منا promotion 10,000. هاد نتاع الحديد ما البنات نصحوني زعما est-ce que ملح ولا لا. هاد البسينات تاع الحديد مش عارفه. ها الحمد لله. اوه fragile هادو بزاف. ما حتى في خاص يمكن حتى في ال doré. هادو البنات عمي والله راهم عجبيني هادو تاع الحديد. ها بسينات في الحديد نغسل فيهم حوايج ولا تاع الحديد. تبين لي نعبي ثلاثة، نعبي ثلاثة وحدة صغيرة. لا نعبي وحدة صغيرة وحدة متوسطة وحدة كبيرة. عجبوني هادي ديال ال doré شوية ما نحبش ال doré بصح هادي عجبني معليش. نعبي ايوا جبد لهم يعاوني راح ديك يدي صبعي راه مجروح. شوف عبيت هادي تاع 40، هادي 40,000. هادي صغيرة عليها. او جبدي الكبيرة. لا هذيك ديت كيفو هادوك هاد ابي هذه ديت حتى شوية نقية هذيك معبرة. لا شحال كاين خصو فيهم فاكهة ولا صغيرة 35,000 70 100. ومصلاده مصلاده. ديك من هادو ثلاثة. شتي ديت؟ يا حوجي السخانة من les cosmétiques. سخانة الغاشي. هادو ما عاجبيني شابين. هذا تقول خير. شوف والله اللي يجي غاية vase ولات مش عارفة في ال blanc كاين شحال من موديل مش عارفة شحال داير les prix. اول خرجة بنات فين دروما. هاي امك شباب هذا style. شفمي كيس انت تاعي قداش هذا كنقول لك بلي راه خاصنا واحد باش تحندير ال flan تكون صغيور. كبير ماشي صغير. بالعكس، هذاك كيما اللي كان عندنا بكري، راك عاقله، كان عندنا واحد كيفو، بس هذا صغير عليه، خصني واحد شوية كبير. بنا هاد الطابله باش الدراري مليحة في الكري، مليحة. هادي بصح راه خاصها واحد الغسله، شوف راه مغبره. شنو هادي باش ياكلوا عليها؟ شنو شوية صوالح. وريهم المقله اللي شريناها، شي كيما تاعي اللي عندي في فرنسا. انا كنت شريتها من الصيف، يا حسرة هذه شحال كنت شريتها من الصيف وخرجت لي ما شاء الله ما تلصقش. هي عاود دروك شريت لها وحده. وري امي، وري لي. قال لك 360، تقريبا 400,000. مغليها. انا بعدا. هذه البنات في الحق دوره في التالي. ها اش عندي وحده كيف اختها في فرنسا، ما شاء الله خرجت لي روعه ما تلصقش، كي ندير فيها المطلوع يخرج روعه. يا عاود شيت لها وحده ليها شحال هي في خاطره. المهم نمشيو دروك، نمشيو لل supérette نشريو واسمي خاصنا. السبت من العشيه الناس كاع تخرج العشيه، شكون يقدر يخرج في الصباح؟ كانت 34 degrés هذا النهار، شكون يقدر يخرج 34 degrés؟ هي السما العشية كامل الناس خرجت. ما جينا ال supérette نصرفو شوية، ما حوصل النسكويت ما كانش، مش عارفه ما هي ال marque المليحه. هادي في الحق jamais نسيي هادي. ها ها ابي شوفوا بنات، عبيت هاد الكعك بالكعك بالقوقاو، قوقاو دوك الكاوكاو، جماعة الكاوكاو وحنا جماعة القوقاو. المهم كاين هذا بلا jamais ذقته، قلت نسيه بالقوقاو. ها هو عبيت واحدة نتاع الاخر، هذا تاع الجنجلان. الجنجلان تاع الجنجلان مليح، انا jamais ذقته. كاطو منا، اي كتعجبني هاديك قاعدة يا حسرة. هذا كان الكاطو المفضل نتاعي قبل ما نزوج ونمشي لفرنسا وكامل. هذا دي بالجنجلان، ندي واحد. هذا انا عقلت كنت نحوس عليه فين ما كنتش نصيبو، كان عاد كيخرج يا حسرة. هذا شباب يهبل، ندي بالك حتى واحد كيما هكا اوبتيلا. هذا jamais ذقت هاد اوبتيلا، مش عارفه ندي واحد اوبتيلا. يعني عاد نشوف الانواع اللي كاين. في الحق تا ماكسون بنين، بصح ندوقو اوبتيلا. هذا goûter jamais ذقتو. جيت نشري couche الفردوس، دوك نروح بلا couche، مش عارفه فين راه. الحليب امي ابي جاب. شفتي شحال فيها؟ 3 6 فيها 12. تقلي منها خصني حتى لا حسبكم الله papier toilette. هادي سوبالا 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 سوبالا، شوفوا فين راه. اي couche بعدها وكمل هي داك هو الاساس لبنتي فردوس. البنات اللي بزاف هكا زعما يكونوا امهات جدد ويجيو هاد للجزائر ويسقسيوني. صراحة انا ولادي كامل ما صبت معاهم مشكلة، كل ما كي نجي للجزائر نشري من la marque بيمبيز. هادي ملي جيت ال couche jamais جبت معايا ال couche من فرنسا ولا، دائما نشري لهم هذا بيمبيز. صراحة ما شاء الله jamais داروا لهم هكا تهيجات ولا. sauf البنات، sauf ننصحكم جيبوا معكم lingettes. واه ال lingettes تاع البلاد صراحة ما عجبونيش، جايين فيهم الرغوه بزاف بزاف بزاف، وبهذيك الرغوه يعني ال bébé حاشاكم يتهرى ويديروا له l'irritation مع الوقت. C'est pour ça جبت غير lingettes. ال lingettes جبت معايا نتاع اكسيون صراحة ما شاء الله ما فيهاش الاخر. Mais ال couche. ندي منه. Papier toilette ما صيبتش هذيك sopalin je pense، دوك نسقسي اللي يخدم هنا. وهنا البنات جيت نشارك معكم القهوة تاع العشيه. مانيش عارفه، انا عارفه كاين بزاف منكم ما يتقهواوش بالفلفل المقلي، تاكلوه باينة باللي في الفطور مع 12 ولا. بصح حنا في منطقتنا ناكلوا الفلفل المقلي مع القهوة تاع العصر. وهنا ال confiture تاع التشينا نموت عليه باش نديروه مع الكسمة مع المسمن كما شفتوا. يعني غداء بسيط نوريكم العادات والتقاليد نتاعنا، parce que راني عارفه بلي يختلفوا بزاف من ولاية لولاية، من منطقة لمنطقه. وهنا كما شفتوا في العشية خرجنا باش نعمروا الماء. دائما نشارككم هاد الاجواء البسيطة اللي تعجبني بزاف بزاف وتعجبكم حتى نتوما، ما كانش كيما البساطة. شوفوا وليداتي كي راهم فرحانين، كريم حتى هو يحل القرعة ويعمر، وواحد الاجواء بسيطة بصح يعني تخلي لنا اثر كبير بزاف بزاف. Parce que كاين بزاف اللي يشريو الماء باش يشربوا، قلت لكم كاين اللي يشريو باش يشربوا، حنا بصراحة ما نشريوش parce que في جهتنا كاين بزاف اللي حاطين يعني دايرين هكا حافرين البير ودايرين هكا صدقه جارية، يخرجوا هكا سقاقي على برا. يعني الاغلبية تاع الناس تصيبوهم يملاو ما يشريوش، يعني الا قلة قليله، فهمتوا؟ هذه هي البنات الاجواء اللي غادي نشاركها معكم. دوك تشوفوا الفيديوهات القادمة ان شاء الله، كي نخرجوا للبحر، نمشيو نحوسوا en famille. المهم الاجواء العائلية البسيطة اللي تعودتوا تتفرجوها معايا، وان شاء الله تستمتعوا في هاد الفيديوهات. المهم البنات غير استناوني، غادي يكونوا فيديوهات يعني هادي مور هذا مور هذا، parce que كنت نصور ونلم، قلت يعني حتى نرجع لداري ونكون يعني à l'aise وهذا وندير لكم المونتاج. سما دروك راني لما بزاف تاع الفيديوهات دوك كامل ندير لهم المونتاج ان شاء الله ونحطهم لكم هكا باش تستمتعوا وتشوفوا كيفاش فوتت العطلة، باش تقولوا باللي اصحاب اليوتيوب باللي نسيتكم. ما نسيتكمش نهائيا، بالعكس كنت نصور لليوتيوب اكثر من نصور للانستغرام وكامل. سما ان شاء الله يعجبوكم، وخليوا لي تعليقاتكم الشابة الحلوة الطيبة كما العادة، تخليوا لي قلوبه في les commentaires تشجعوني. و voilà هذه هي البنات كما شفتوا. اعطيني جديدة. اروح اطلع. يلا عندك يلا مشيتي. Tenez. Oui, magasin. شبه magasin ماما، هذه ماشي magasin، mais شبه magasin. Non. سما ماذا في خخ خصنا نغسلوه بالماء، روح حتى نشريوه. لا لا حلوله. باش حلوله؟ لا je veux pas les autos, pas des voitures, des شو اللوطو كان. معليش حبه تاكلوا. خاطرش انا قلت له حتى اللوطو. وهنا نكون وصلنا نهاية الفيديو، ما طولت لكمش فيه هكا باش ما تملوش، ونكثر لكم ان شاء الله من الفيديوهات باش يكونوا متنوعين. نقول لكم تهلاو لي في روحكم، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. نحاول ال maximum ما نطولش عليكم ان شاء الله. استناوني وديروا abonner اللي ما راش مشترك، وفعلوا زر الجرس باش يوصل لكم الاشعار بلي راني حطيت فيديو. نقول لكم تهلاو لي في روحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.